بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك بك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. نعم يا عيني عليك يا عيني عليك. طيب
روشنمون کردی محمد صادق، روشنمون کردی خدا وکیل. صالح روشنمون کرده. یه بار دیگه تشویقش کنیم. يا حبيبي تفضل حبیبی. سلام حبيبي سلام اونجا رو نگاه کن افتخار میکنم دست داری حبيبي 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 آفرین آفرین آفرین